السلام عليكم. نكملوا ان شاء الله الكور نتاعنا نتاع ميكانيك اناليتيك. كنا في الفيديو اللي قبل عرفنا لا بويسونس دي فورس وقلنا باللي كتساوي لنا لو تورسور سينيتيك مضروب في لو تونسور دي فورس اكستيريور. وقلنا الرومارك اللي درنا واحد الرومارك، قلنا باللي لا بويسونس P de FE des forces extérieures ne dépend pas du point choisi. يعني هاد لا بويسونس كيما كنشوفو ما كتعتمدش على شي بوان، يعني فين ما كالكيليتها في اي سيستم في اي ريفيرونس كالكيليتها سوا هنا ولا سوا في واحد ريفيرونس اخر هنا ما يهمهاش هي هاد الكوانتيتي. علاش؟ لانه الا جيت تشوف الديفينيسيون الاول تاع لا بويسونس تاع لا فورس كيساوي في سكالير اف ولا اف سكالير في برودوي سكالير راه سيميتري نقدر نقلبهم. دونك هاد الكوانتيتي راها سكالير يعني عدد، وعدد ما كي عندوش اتجاه ولا يعني ما كيتغيرش، سوا درستي في واحد الروبير راه واقف، سوا في واحد الروبير كيتحرك، سوا في واحد الروبير كيدور. كيما كان الشكل تاع الروبير سكالير راه واحد الحاجة اللي صامدة انفاريانت يعني انفاريو، وبالتالي كنقولوا بلي لا بويسونس راها واحد الحاجة اللي ما كتعتمدش على البوان فين كنحسبوها. دروك نكملو بغينا نعرفو العلاقة ما بين لا بويسونس و لينيرجي سينيتيك. طبعا حنا هاد العلاقة كنا كنعرفوها قبل، ولكن بغينا نعرفوها في حالة عامة حتى بالنسبة لي سوليد. واخا نفترضو عندنا واحد السوليد، نختارو واحد لو بوان ام، هاد لو بوان ام كي كوريسبوندو لها واحد تي دو ام، هذا طبعا السوليد ديالي. الور نعرف لينيرجي سينيتيك كما عرفناها قبل، قلنا لينيرجي سينيتيك تساوي دي دو تي انتيغريها تساوي الانتيغرال نتاع واحد على جوج طبعا في او كاري نتاع لو بوان ام اللي غادي نحسب فيها، فهاديك لا ماس اللي عندي هنا دي دو ام يعني هداك الشيء اللي هنا، ومن بعد نانتيغري على السوليد كامل باش نلقى لينيرجي سينيتيك نتاع السوليد كامل. طبعا شنو غادي ندير؟ غادي نديريفي بالنسبة لو طون، هاد لينيرجي سينيتيك نديريفيها بالنسبة لو طون ونشوف شنو نلقى وكيفاش العلاقة اللي كاينة ما بين لينيرجي سينيتيك و لا بويسونس. دونك نجي نديريفي هاد دي دو تي بارابور هاد دي دو تي ونجي نلقى بلي كتساوي لا ديريفي نتاع في او كاري نتاع ام سيغ دي دو تي دي دو ام واحد على جوج اللي كتساوي لي غادي تنزل جوج وتمشي مع جوج طبعا انا ملاحظة مهمة، حنا يعني كنحسبو ما كنركزوش، راه ما عنديش الحق نجي ندخل هاد لا ديريفي هنا على لانتيغرال الا كان لانتيغرال ولا ديريفي بارابوراتون كيكوميتيو يعني بيناتهم تباعد، يعني واخا سبقت الاولى سبقت الثاني نفس الحاجة كتبقى، لانه ديما كما قلت في الفيديو اللي قبل لانتيغرال ولا لا سوم هما راهم لينير يعني لا سوم شي حاجة. دونك من هادشي من كتفرقو كيعطيك حاجة زائد حاجة زائد حاجة، وبما ان هاد لوبيراتور اللي كان ابليكيه راه لينير، دونك واحد لوبيراتور لينير شنو هو من كنعرفوه في كوانتيك ولا اون جينيرال؟ واحد لوبيراتور لينير هو من ابليكي على لا سوم تاع واحد حاجة في واحد زائد في جوج كيساوي ا في واحد زائد ا في جوج. هذا هو التعريف نتاع واحد لوبيراتور. دونك لا ديريفي هنايا في هاد الحالة هو اوبيراتور لينير، دونك نقدر ندخلو لداخل. الور هنا دي في او كاري سيغ دي دو تي كتنزل هاد جوج قلنا كتمشي، و في كتبقى وحدة كتبقى لي دي دو في ام سيغ دي دو تي في دي دو ام. طبعا هاد دي دو في ام هنا فيكتور هنا فيكتور هنا برودوي سكالير حتى جا لا ديريفي دان فيكتور. طبعا هنا في دو ام تبقى، وهنا دي دو في دو سيغ دي دو تي هذا طبعا هو لاكسيليراسيون تاع ام في دي دو ام. الور هذا نشطبوه نكونتينيو هنايا. دونك
حنايا كيما نعرفو بما أن ناخدو واحد لو بوان ناخدو واحد لو بوان كتنتمي للسوليد هنايا واحد لو بوان أخرى الشرط أنها تكون تنتمي للسوليد باش نقدر نكتب لا غولاسيون تاع لونتي سيميتري. نقول بلي لا فيتيس نتاع هاد لو بوان ام كيساوي لا فيتيس نتاع واحد لو بوان زائد أوميغا فيكتوريال هاد ام. دونك هذا فيكتور الور نجي نبروجيكتي هاد ليكسبريسيون نتاع لا فيتيس نبروجيكتي هنا. دونك كنقول دي دو تي سيغ دي دو تي تساوي لانتيغرال تاع التعبير كامل في دو بليس اوميغا فيكتوريال ام هادشي كامل سكالير غاما لا فيتيس لاكسيلاسيون تاعي دي دو ام. دونك هذا في هذا في دو سكالير غاما دو ام طبعا فيكتور في دي دو ام زائد الترم الزاوج اوميغا فيكتوريال ام سكالير هادشي كامل سكالير غاما دو ام دي دو ام تساوي طبعا في دو هنا ما كتعتمدش على ام دونك نقدر نخرجها بالانتيغرال تبقى لي في دو ويبقى لي الانتيغرال تاع غاما دو ام دي دو ام زائد طبعا هنايا ندير كيما درت ديك المرة قبل نقدر نقلب بالوردر نجيب هذا هنا نجيب هذا هنايا وهذا نجيبو هنايا وغاما تخرج. دونك هذا إذن برودوي ميكست دونك غاما تجي هنايا ولكن برودوي سكالير يقدر تقلب دونك غاما نخرجها على برا ويبقى لي الانتيغرال هنا طبعا برودوي سكالير ويبقى الانتيغرال تاع ام فيكتوريال غاما دو ام في دي دو ام يساوي دونك هادي هي في دو سكالير طبعا غاما ام في دي دو ام هي وشنو هي غاما ام في دي دو ام هادي خصني ندير فيها شويه الخدمه. دونك غاما ام في دي دو ام هي لانتيغرال نتاع ام هي او جي زائد جي ام دي سيغ دي دو تي او كاري حيتاش هنا نكتبها هنا غاما دو ام هي دي او كاري دو او ام سيغ دي دو تي او كاري طبعا في الروبير اللي ديكرينا في لو بوان هنا او كاري تاع او ام هي او جي زائد جي ام هادشي كامل في دي دو ام هنا زائد هاد لو ترم هذا هو غاما اوميغا مضروبة هاد لو ترم هذا حنا عارفين شنو هو. هاد لو ترم كنسميوه لو مومو هكذا لو مومو دي فورس وكنسميوه غير لو مومو ديناميك وهذاك لو مومو دي فورس اكستيريور. دونك هذا حتى هو فيكتور نتاع دونك علاش نتاع لو بوان حيتاش ام بالنسبة ل رانا نحسبوه بالنسبة ل لو كانت هنا او ام نديرو هنا او بالنسبة ل نقدرو نكتبو هكذا. دونك كما في الفيديو اللي قبل عرفنا لو مومو ديناميك اللي كان هكذا هذاك كان لا فورس مضروبة في دي دو ام هنايا لاكسيليراسيون مضروبة في دي دو ام وكنا قلنا بلي لو برانسيب نتاع قلنا البرانسيب نتاع البرانسيب نتاع نيوتن بالنسبة لواحد السوليد كتكتب دلالة هذا لو مومون دي فورس اكستيريور وقلنا بلي لا فورس اكستيريور كتساوي لاكسيلاسيون فوا غاما. دونك نكملو شنو فين وصلنا هنايا نكملو. دونك لقينا بلي دي دو تي سيغ دي دو تي تساوي في دو هادي طبعا خرجت بالانتيغرال سكالير. هنا شوف هنا دي دو تي او كاري او جي نكتبها هكذا دي دو تي او كاري لا دي دو او جي او كاري سيغ دي دو تي او كاري الانتيغرال في دي دو ام
زائد لو تيرم الزوج هو في أ عاوتاني سكالير الانتيغرال تاع دي. هنا دي دو تي أو كاري نخرجها على برا الانتيغرال، تبقى لي جي ام جي ام في دي دو ام زائد الترم الاخر قلنا هو اوميغا سكالير دلتا بارابور ا. دلتا هنا هو قلنا لو مومو ديناميك. دونك شنو كنلقى هنا جي ام في دي دو ام هادي كتمشي لزيرو. هذا هو تعريف سونتر دوماس. جي ام لانتيغرال تاع جي ام دي دو ام تساوي زيرو الا كان ليسباس كونتيني. الا كان ليسباس ديسكري كنقولو لا سوم تاع جي ام فوا ام اي تساوي زيرو. لا سوم سير اي هنا اي طبعا جي ام اي. دونك من يكون ليسباس كونتيني كنديرو لانتيغرال تساوي زيرو. دونك هاد الترم مشى تانينا به. وشنو بقانا الترم الاول في دو ا. وبما ان هنا دي او كاري نتاع او جي بارابور دي دو تي او كاري، يعني او جي ما فيهاش ام تقدر تخرج على برا وتبقى لي دي او كاري نتاع او جي صيغ دي دو تي او كاري انتجرال دي ام زائد اوميغا سكالير دلتا. وهذه هي في دو ا ام انتجرال دي. وهذا هو الاكسيلاسيون بالنسبة لاو جي الجي نتاع لو بوان جي زائد اوميغا دلتا. طبعا هنايا هذا شنو كنلقاوه هو دي صيغ دي دو تي، وهذا دي صيغ دي دو تي غادي يساوي لنا ما يسمى تورسور سينيتيك اللي عرفناه قبل مضروب في هاد التورسور الجديد اللي هو تورسور ديناميك. تورسور ديناميك شنو هو التورسور ديناميكي؟ كنرمزولو هكذا دلتا. تورسور ديناميك والتورسور سينيتيك. دونك وهاد التعبير دي دو تي صيغ دي دو تي هو لا بويسونس دي فورس اكستيريور. دونك لا بويسونس دي فورس اكستيريور هي تقدر تساوي هادشي تقدر تساوي هادشي. دونك هذا التعريف جديد نتاع لا بويسونس. دونك لاحظنا بلي لا بويسونس كنقدروا نحسبوها بطرق عديده جدا. وهذه هذه كتسمى تيوريم دو لا بويسونس سينيتيك. منها تقدر تجبد ليكواسيون تاع لو موفمون. الور نكملو. دونك منها تقدر تجبد ليكواسيون تاع الموفمون. نفترضوا عندنا لينيرجي ميكانيك نتاعنا عندها ما غاديش نجبدو ليكواسيون تاع الموفمون، ولكن غادي نكملو على الكود تاعنا. غادي نشوفو في شي اكزامبل كيفاش نجبدو ليكواسيون تاع الموفمون. وغادي الناس اللي سقساو في الكومونتير قالوك واش دينا تي دي واش دينا لي زيكزيرسيس، غير بغيت نافونسي شويه. وطبعا راني كندير الكور نتاع اس 3 والكور نتاع الماستر نتاع صحاب فيزيك تيوريك والكور نتاع اس 5 وباغي ندير شويه اناليز كومبلكس. ولكن يعني غير سمحوا لي راني كنتعطل عليكم في لي فيديو، ولكن ان شاء الله نتمنى نكمل قبل الامتحانات نكون درت لكم لي زيكزيرسيس ولي زيكزام ولي تي دي وكلش ان شاء الله باذن الله اذا سعفنا الوقت ان شاء الله. دونك لينيرجي ميكانيك هي لينيرجي سينيتيك زائد لينيرجي بوتونسيال. الور الا ديريفينا لينيرجي ميكانيك بالنسبه لدي دو تي كتساوي لك لينيرجي سينيتيك ديريفيها بالنسبه لدي دو تي زائد لينيرجي بوتونسيال ديريفيها بالنسبه لدي دو تي. طبعا لينيرجي سينيتيك صيغ دي دو تي قلنا هي هادي لا بويسونس دي فورس اكستيريور. الور تبقى لنا la puissance des forces extérieures. Donc il y a la puissance des forces extérieures conservatives زائد la puissance des forces extérieures non conservatives. لا somme تاعهم بجوج. يعني في السيستم ممكن يكون عندي فورس اللي محافظة وقوة اللي غير محافظة، ولكن الاختلاف أنه دي دو أو بي صيغ دي دو تي
هو ديما كيساوي موان لا بويسونس نتاع لي فورس اكستيريور لي كونسيرفاتيف هكذا. هادشي اللي كنعرفو حنا على لانرجي بوتونسيال، وهادشي اللي كنعرفو على لانرجي سي. دونك نبروجيكتي هاد دو زيكواسيون هنايا، ونلقى بلي دي دو او ام سيغ دي دو تي شنو تساوي لا بويسونس دي فورس اكستيريور كونسيرفاتيف زائد لا بويسونس دي فورس اكستيريور نون كونسيرفاتيف ناقص لا بويسونس دي فورس اكستيريور كونسيرفاتيف. دونك هادي مشات مع هادي هي دي دو او بي، تبقى لي لا بويسونس دي فورس اكستيريور نون كونسيرفاتيف. دونك دي دو او ام سيغ دي دو تي كتساوي لا فورس اكستيريور دي نون كونسيرفاتيف، لا بويسونس دي فورس اكستيريور نون كونسيرفاتيف. ملاحظة هنا، شنو الملاحظة اللي طلعت؟ انه الا كان عندك سيستم لي فورس اكستيريور نون كونسيرفاتيف كيساوي زيرو، مع السيستم محافظ عندك غير لي فورس كونسيرفاتيف، هادشي كيكافي ان دي دو او ام سيغ دي دو تي تساوي زيرو. تستلزم